السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا la vidéo غنوريكم ال commande ديالي ديال شهر 2 2023. غنوريكم les produits اللي خديت فيها وكاع المنتوجات اللي خديت فيها، وشنو هما العروض اللي كانوا في الكاتالوج ديال شهر 2 ومازال دابا، يعني الشهر مازال les produits فيه. اول حاجة خديت هاد Love Nature منو shampoing و gel douche ديال الوليدات الصغار. تاني حاجة خديت هاد سميتو الكريم ديال رجلين Feet Up. هذا الكريم رائع بزاف، يعني كيحيد علاج الجفاف والتشققات في الاقدام في 3 ايام، صراحة كيعطي نتيجة اللي رائعة. الكريم ديال Milk and Honey ديال الترطيب، هذا ديال الترطيب اليدين والجسم، صراحة هذا الكريم راه غزال وعنده واحد الريحة زويونه، هي ريحته زويونه. الناس اللي كيعجبهم ريحات مجهدين كيخلي واحد الريحة اللي زوينة غزاله. كاين كذلك هاد المجموعة، كاين عرض خاص بهاد المجموعة كتبقى ب 83 درهم. كاين هذا في Active ديال مزيل العرق، وهاد Dream Cream ديال اليدين، وهذاك Tender. خديت من هاد المجموعة، خديت منها جوج. كما قلت لكم هذاك Active المزيل العرق وكذلك التبييض، وداك كريم Dream داك الكريم صغيور صراحة زويون، ومناسب، الثمن ديالو مناسب. كيبقى هو في المجموعة كاملة كتبقى ب 83 درهم في الكاتالوج، اما اللي خديتيه بوحدو ب 19 درهم. وداك Tender الغني عن التعريف، يعني البلسم الخاص بالشفايف، خاص باي بلا، يعني متعدد الاستخدامات. خديت هذا العطر ديال Soul ديال الرجال، الا درتي 200 درهم في الكاتالوج كيمكن لك تاخذها بواحد الثمن، ما عقلتش على الثمن بالضبط. المهم خديت هذا العطر ديال Magnetista داير 299 في الكاتالوج. خديت هاد الطالك ديال Love Nature ديال ال vanille، خديت انا صراحة غير واحد، هما دايرين عرض انك الا خديت جوج غيطلعوا لك الثمن اللي اقل. خديت انا غير واحد. خديت هاد Féminin الخاص بالنساء ديال الوضوء، حتى هو صراحة زوين هذا، ما كاينش يعني بزاف البنات مجربينه وكيعجبهم. وكذلك هاد الماسكات ديال الشعر، هاد الماسكات ديال الشعر غزالين، هذاك ديال الفحم ديال القشرة، يعني مقشر ديال فروه الراس، كاين ديال l'avocat وكاين ديال البنان، هادو كلهم انا مجرباهم صراحة زوينين بزاف. المهم هذه هي la commande ديالتي. كاين كذلك الكاتالوج ديال شهر 3 اللي هو هذا، يعني كاين في الصفحة الاولى ديال الكاتالوج كاينه ديك العطر ديال Giordani. عندنا كذلك سميتو الورقة ديال الاثمنه، يعني ديال الاثمنه ديال شحال غادي نتقداو بالكاتالوج، شحال كتبقى ثمن الشركة. المهم هذه هي la commande ديالتي ديال هذا الشهر. بالنسبة لل VIP باقي ما خرجتوش حتى ال commande الجاية ان شاء الله، وغادي نخرجو وغنوريه لكم. دوزت غير هاد ال commande وخليت ال VIP حتى لا تحط ان شاء الله شي عرض اخر غندوزو وغناخذ ال VIP ان شاء الله.